اختبارات الأمان والسلامة للعربيات حاجة معروفة للجميع. السؤال اللي كان دايما بيتسأل مع كل فيديو بعمله، هل هم فعلا بيحطموا العربيات الغالية دي؟ لدرجة إن البعض قال إن ده جرافيكس أو إن العربيات مش حقيقية. اللي البعض ما يعرفوش إن اختبارات الأمان والسلامة تخطط حدود العربيات وبتتعمل للطيارات والقطارات والدبابات وحتى المصاعد. تخيل، مليارات الدولارات بتتصرف على تحطيم الحاجات دي بغرض اختبارها، والهدف شيء واحد: حياة الإنسان. شفنا اختبارات تصادم لعربيات كتير، منها اللي سعره ممكن يوصل ل60,000 دولار. ولكن هل سألت نفسك عملوا ايه عشان يختبروا عربية زي بوجاتي شيرون مثلا؟ هل حطموا عربية تمنها بيبتدي من 3,825,000 دولار؟ وهل في شركة مهما بلغت قوتها وشهرتها ممكن تبيع عربية في أوروبا بدون اختبارات أمان وسلامة بحجة إن العربية تمنها غالي؟ في الفيديو ده هنشوف أغلى اختبارات أمان وسلامة بيترمي فيها ملايين بغرض حماية إنسان. هعرض في الفيديو ده 4 سيارات أسعارهم خيالية، مش هيكون من ضمنهم تسلا موديل اس أو بورش تايكون على سبيل المثال، ولا حتى المرسيدس اس ال اس اي ام جي اللي بالمناسبة ملهاش أي اختبارات أمان من أي هيئة، واللي قام باختبارات أمانها هي شركة مرسيدس نفسها. الشركة عرضت فيديوهات اختبار السيارة اللي بان فيها عدة اختبارات، منها التصادم الأمامي اللي كان فوق الممتاز لدرجة إن الزجاج الأمامي ما اتكسرش حتى، واختبار السقوط على سقف السيارة اللي بيختبر قدرة السيارة في حالة الانقلاب، واللي أظهر برضه نتائج ممتازة لدرجة إن الباب اتفتح بكل سهولة بعد الحادث بالطريقة المصمم بيها لإنقاذ الركاب. المهم إن العربية اللي تمنها بيوصل لحوالي 389 ألف دولار مش هتبقى من ضمن الأربع عربيات ببساطة لأنها رخيصة. ما تفهمونيش غلط، رخيصة مقارنة بالعربيات اللي أنا هعرضها. رقم 4 معانا لامبورجيني مارسيلاجو اس في، واللي تمنها 450 ألف دولار. السيارة دي ملهاش أي اختبارات أمان من أي هيئة زي يورو إنكاب أو اي اتش اس مثلا. الجهة الوحيدة اللي قامت باختبارات ليها هي شركة لامبورجيني نفسها. سيارات السوبر كارز كتير منها مش بينشر نتائج اختبارات الأمان، ومن ضمنهم لامبورجيني، بس ده مش معناه انها مش بتقوم بالاختبارات دي، واللي في الحالة دي تكلفتها تحطيم عدد من السيارات تمنها بيوصل لنص مليون دولار للسيارة الواحدة. في اختبار التصادم الامامي بنلاقي ان السيارة بتحافظ على مكسورة الركاب بشكل ممتاز، مع الاخذ في الحسبان ان مفيش موتور في الامام، ومع ذلك الصدمة ما وصلتش للركاب. ده الاختبار المتوفر والمنشور الوحيد ليها من لامبورجيني. فهل لامبورجيني قامت باختبار تاني وحطمت اكتر من سيارة؟ محدش عارف، ولكن الأكيد إن اختبار السيارة دي تكلف على الأقل 450 ألف دولار. رقم 3 بوجاتي فيرون بسعر 1,900,000 دولار. زيها زي اللامبرجيني، بوجاتي فيرون ما تمش اختبارها من أي هيئة اختبار، وده بديهي لسبب وجيه: السيارات اللي بتستخدمها المؤسسات دي بتكون عن طريق إن الشركة المصنعة بتتبرع بيها للمؤسسة، أو إن المؤسسة نفسها بتشتريها بنفسها. الاختبارات زي ما قلنا بتتطلب على الأقل خالص 6 سيارات، فبوجاتي مش هتتبرع بسيارات تمنها 11 مليون و400 ألف، وبالتأكيد المؤسسات دي ما عندهاش استعداد تدفع الرقم ده بس في سيارات هتستخدمها لنوع واحد فقط. الصراحة ان شركة بوجاتي كانوا اذكياء، عارفين انهم مستحيل يطلقوا السيارات دي بدون اختبارات امان، وفي نفس الوقت كان مستحيل يضحوا بالرقم ده للاختبارات بس. وهنا كانت الفكرة العبقرية باختبار السيارة ثم تصليحها تاني وتالت ورابع لحد ما يغطوا كل الاختبارات المطلوبة، وفي كل مرة كانوا بيصلحوا السيارة عشان ترجع لنفس حالتها الأصلية اللي تخليها تصلح لاختبار تاني. كمان شركة بوجاتي طوروا برنامج محاكاة لاختبارات التصادم على سيارتها، واللي تقدر من خلالها تستخلص بيانات التصادم بدون ما تضحي بعدد كبير من السيارات. ومع ان برامج المحاكاة دي بتتكلف عشرات الالاف من الدولارات كل مرة، ولكن طبعا التكلفة دي اقل بكتير من سعر السيارات نفسها. رقم 2 السيارة ذات الإصدار المحدود، واللي تمنها بيوصل ل 2 مليون و200 ألف دولار، وهي كونينسيج ريجيرا. عربية سرعتها بتوصل ل 410 كيلومتر في الساعة، واللي تعتبر واحدة من أسرع السيارات على الكوكب. لكن إيه فايدة إنها تكون أسرع سيارة في التاريخ حتى بدون ما تكون سيارة ذات أمان عالي، وخاصة لما تكون بالسعر ده؟ طب هل في إنسان عاقل هيضحي ب10 عربيات مثلا تمنها 2 مليون و200 ألف دولار للاختبارات، خاصة لما تكون الشركة نفسها ما انتجتش من السيارة دي غير 80 نسخة بس؟
شركة كوننسيج انتهجوا نفس نهج بوجاتي في اختبار سيارة واحدة وتصليحها بعد كل اختبار، لأن ده أرخص بكتير وبيدي النتائج المطلوبة اللي تخليهم يحافظوا على أمان السيارة، وفي نفس الوقت كان مستحيل يضحوا ب10 سيارات من أصل 80 بس. الحل ده مع إنه كان عبقري وأرخص، ولكن ده ما يمنعش إنهم ضحوا بسيارة تمنها 2 مليون و200 ألف دولار فقط سعيا للأمان. رقم واحد وآخر سيارة معانا واللي تمنها بيوصل ل 2 مليون و400 ألف، وهي باجاني هويرا. سيارة مش بس هتخطفك بتصميمها المميز أو سعرها الباهظ، لا كمان هتبهرك بقوة محركها ال V12 بقوة 791 حصان. كأغلب السوبر كارز برضو السيارة دي لم تختبر من أي هيئة اختبار خارجية، لكن حصل لها شيء غير متوقع. السيارة تم تحطيم النموذج الاختباري منها في اختبار قيادة حقيقي على الطريق، ولكن بشكل غير مقصود. الشركة نشرت إن السيارة حافظت بشكل ممتاز على راكبي السيارة وقتها، وإن محدش منهم اتعرض لأي إصابات، ودي كانت أول 2 مليون و400 ألف تتحطم في اختبار تصادم حقيقي ولكن غير مقصود. الشركة نشرت برضو اختبار تصادم أمامي للسيارة، وضح منه قوة هيكلها وامتصاص الجزء الأمامي للصدمة بشكل ممتاز، مع الحفاظ على مكسورة الركاب بشكل جيد جدا. ودي كانت تاني 2 مليون و400 ألف الشركة تضحي بيها فقط سعيا للسلامة. في المرة الجاية لما تشوف عربية ب30 أو ب60 أو حتى ب100 ألف دولار، افتكر العربيات اللي في الفيديو ده، واعرف إن شركات السيارات المحترمة بيهمها سلامتك وسمعتها أكتر من الفلوس والكماليات الغير أساسية اللي بتهم ناس كتير تاني.